العنوان: المنزل المهجور في غار. في قرية صغيرة تدعى غارا، كان الهدوء يعم المكان، وكانت البيوت متباعدة تحيط بها أشجار قديمة. في تلك القرية عاش أخ وأخت، عنايفة وعبد الله مع عائلتهما. كانا شجاعين ويحبان الاستكشاف دائما. في طرف القرية كان هناك منزل قديم ومهجور. كان أهل القرية يقولون إن هذا المنزل ملعون، ولا يجرؤ أحد على الاقتراب منه، خاصة في الليل، حيث تسمع أصوات غريبة كأن أحدا يتحرك بداخله. في يوم من الأيام قالت عنايفة: عبد الله، لماذا لا نذهب لنرى ذلك المنزل؟ ربما الناس يبالغون فقط. تردد عبد الله قليلا ثم قال: حسنا، لكن سنذهب في النهار فقط. في اليوم التالي توجها إلى المنزل بصمت، وعندما اقتربا هبت نسمة باردة جعلتهما يشعران بالخوف. كان الباب مفتوحا قليلا وكأنه ينتظرهما. دفعت عنايف الباب، فصدر صوت صرير مخيف. كان الداخل مظلما ومليئا بالغبار. قال عبد الله بصوت منخفض: يبدو أنه لا يوجد أحد هنا. لكن فجأة سمعا صوت شيء يسقط في الطابق العلوي. قالت عنايف بخوف: ما هذا؟ أجاب عبد الله: ربما قطة صعدا السلم بحذر. وكل خطوة كانت تصدر صوتا عند وصولهما. وجدا غرفة بابها مفتوح نصفه، وفجأة بدأ الباب ينفتح ببطء من تلقاء نفسه. أمسكت عنايف بيد عبد الله بقوة. قالت: لنعد من هنا. لكن عبد الله فتح الباب بالكامل. كان هناك مرآة قديمة، وعندما نظرا فيها رأيا ظلهما، ومعهما ظل آخر خلفهما. استدارا بسرعة، لكن لم يكن هناك أحد. قال عبد الله بقلق: كيف هذا؟ وفجأة أغلق الباب بقوة. صرخت عنايف: عبد الله! امتلأت الغرفة بالظلام، وانغلقت النوافذ، وسمعا صوتا باردا يقول: لماذا جئتما إلى هنا؟ ارتجف الاثنان. قال عبد الله: نحن فقط أردنا أن نرى المكان. قال الصوت: هذا المكان لنا. بدأت المرآة تتكسر وكأن شيئا يخرج منها. بكت عنايفة: دعنا نذهب، لن نعود مرة أخرى. ساد الصمت للحظات، ثم انفتح الباب فجأة. قال الصوت: اذهبا، لكن لا تعودا. أمسكا بيد بعضهما وركضا بسرعة إلى الخارج، وعندما ابتعدا أغلقوا الباب خلفهما من تلقاء نفسه. عادان إلى المنزل وهما خائفان، ولم يخبرا أحدا بما حدث. لكن القصة لم تنتهى. في تلك الليلة رأت عنايف في حلمها نفس المنزل ونفس الظل، وهو يقول: نحن نراكما. استيقظت وهي مرعوبة، وفي الصباح أخبرت عبد الله، فقال: وأنا أيضا رأيت شيئا غريبا. ومنذ ذلك اليوم كانا يسمعان أحيانا أصوات خطوات خارج المنزل، وكأن أحدا يراقبهما. وفي ليلة من الليالي نظر عبد الله من النافذة، فرأى ذلك الظل يقترب ببطء من منزلهم. النهاية أم ربما البداية؟